الرسالة الثالثة. عبر مفترقات الدروب ومحطات البراري السوداء أضم الوجع بحرص وأتذوق مرارة القدر الذي ينصح بالابتعاد والحمى. هذا ما ألمسه من الحياة لحظة أزف بقايا نبضي إليك، فأنهمك في تناول الأسى وأصرخ بوجه الزمن، أصعد عمق أحزاني وألمس ارتفاعه، أرتطم بجدرانه مخلفا ورائي دموعي التي ترتجف رهبة أمام سحرك. فأتنفس النسيان فيرفضني، لا يريدني النسيان أن أنسى، ففي روحي تتنفس الطيور وتنتفض البلابل على أقفاص عبوديتها، تحيا متخمة بالانفجار والتأوه، تتناثر أشواقي كلآلئ ممزوجة بالماء الذي يتسرب من الندى العابق بين الورود، تلك التي ترتعش جراء نبل من يحملونها لبعضهم. بإخلاص الأنين المنسكب من أحداق وأيد تشتعل دفئا ساعة المصافحة الأخيرة، أتخطى زفير أنفاسي وأسعى باتجاه ذهابك وإيابك، أضمك رغما عن الموت والمجهول الذي لم يعد موثوقا به بعد انتحابه بداخلنا. كم تنهداتك تنعش في داخلي نبضي وتشعرني بالخلود. إني أتطهر من خطاياي التي لا تغتفر من خلال نظرة منك. إن الحياة وهبتك لي هبة مقابلها العناء والألم. أرسم صورتك الجميلة على صفحة الغيوم، فينسكب مداد الحبر مطرا على أشجار الزيتون والكروم وعلى النافذة المطلة للحديقة. يا وردة الحمراء، رويتني الندى وسقيتني ألحان الينابيع حين تتراقص انسيابا في مخيلتي ورؤاي التي تجمح للبعيد، فترتفع الينابيع لتسقط انسكابا كالشلال أسفل الوادي. لقد نثرت بوجودك أشلاء جراحي كثلج يغطي قمة شماء. همساتك تصحبني للحقول والبراري، تجعلني ناسكا يقيم في معبد كبير لا يؤومه أحد، وكأنني موكل على معبد أعبدك فيه لوحدك. صوتك ماء يظلل الشحوب الذي يعتريني. حبيبتي، هبيني لحظة عنقود عنب من شفاهك، هبيني لحظة عنقود عنب من شفاهك، عل رسائل القادمة تروي بمخيلتك عطش الدروب والذاكرة التي توغل في العبور على المواقف والممرات. تدفقي من ذاتي أسئلة وهواجس، فلولا الانشغال باضطرابات الحب لما تيقنا الحياة وما فيها من تداخلات الماضي بالحاضر والمبهم بالواضح والشيخ بالمبتذل. أنت العطر الذي يدين التلوث في زمن الآسن ويحاكم قبح الأشياء.
أنت الأقحوان الذي يحيطني ساعة اللقاء، والقرنفل الجبلي يهيج من أحلامنا. كم يتكاثر بسرعة في شفتيك التي وحدها من تحسن ضبط إيقاعات القبل، ساعة اللقاء وساعة الوداع. قد أغدقت الحياة عليك السحر والأنوثة لأجل أن تهبيه لرجل أرغمته الحياة على العناد والتشبث بالوعد. نحن محبين للبقاء نعتني بالصدق ونمحو التوسل والضعف، ونعقد الأشجان والأنغام التي تنشد ألحان الحياة، فتزيد من نبضاتنا المعلنة للفرح. فرحنا يكمن في التواصل، نحن لن نخاف، فالنقاء يزيدنا عظمة ويفتح لنا آفاقا من التأمل للجهات التي تفتح لنا أذرعها المستنيرة. عناقنا رغبة القلب بالانعتاق من قيد الضحالة والإعياء. قبلاتنا تقسو الخصوبة التي تتحدى الجفاف والجفاء في عالم الاحتضار والتعفن. حين ألتقط أصابعك الناعمة فأنا أستعيد فيها الدفء الذي يحتاجه كل من يقيم وسط الثلوج وبين كتل الجليد، كحاجته للنار ومكافحة البرد والتجمد. إن الحب الذي أكنه لك كبير، يكبرني أضعافا بل قرونا مؤلفة فوق المادة والذرة والأكسجين الذي لا يمكننا العيش بدونه. حب سيخلصنا من الجشع والكذب والنفاق والكراهية والحقد. أخرجته من بطن السماء وفم الجبال وعيون النار وقبضة الإعصار. هذه الغيوم تترصد كآباتنا وتقرع أجراس السوار في معصميك، بالرغم من اشتعال الذهب بفرح فيك. فأنا أشم زندك وأطبع قبلة على كفك وأصابعك. الأقدار تلاعبت بنا لكنها أخلصت لنا حين جمعتنا ببعضنا. كان تعارفنا بشرى للطيور، بشرى للحياة. كان حدثا غير مجرى الينابيع والأنهار، غير أحزان المحيطات والجزر. كان لقائي بك هبة حقيقية. الوداع. 1 تموز ذات جنون، ريبر هابون، 2006.